اسف. قول انا اسف. محمد جدو. يلا محمد جدو نجم اليوتيوب ده اتشهي وكمان محمود. اه يا حاج انا اسف. بس بس يا اختي بس بس اهدي ريلاكس ريلاكس. احب الحين انت هتموت. بص اهو بالرابر مش سخن اهو كده يا عم. بس اهو استحمل يلا اهو رجاله بتقول لك يا عم. بس ايه بس ايه ده يلا ايه ده يلا بس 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 اه عيدي. انا لازم اكتم بقك عشان تخلص. اه عيد بس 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 كده عشان اعرف اخد راحتي بقى. هو يا اختي زعيه بس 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 ده يلا ايه ده يلا بس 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 اه عيدي. انا لازم اكتم بقك عشان تخلص. اه عيد بس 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 كده عشان اعرف اخد راحتي بقى. هو يا اختي زعيه بس بس قول لهم انا اسف. بس اهو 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 بس يا اختي موحوح يا ماشي يا جدعان بعمل لايكات والاشتراكات ومناخير يا بس يا المرحلة يا جماعة شيل الحواجب وشيل الشمع نهائي. ايه رأيك يا اختي؟ عايزك تقول للحاج والحاجة انا اسف. ارفع ايدك. قول انا اسف. قول انا اسف. محمد جدو. يلا محمد جدو نجم اليوتيوب ده اتشهي وكمان محمود. اه يا حاج انا اسف. الحاج الحاج انا اسف يا حاج. يابا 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 اسف. اه في حد مضايق؟ حد مضايق اخد مطار يا جدعان. عوز ايدك ليه؟ عوز ايدك يا حاج بيه. حاج بيه